كنت قاعد كده مع نفسي بفتكر ايام زمان، ايام التعب والشقه والبهدله، وبفتكر الايام دي ايام الراحه واقول الحمد لله. وقد ايه انا كنت تعبان في حياتي، ودلوقتي ابتديت ارتاح، ابتديت اكل لقمه كويسه والبس هدمه كويسه واجيب الحاجات اللي كانت ناقصاني، وابتديت احب الدنيا. انا الاول ما كنتش بحب الدنيا وما كانش فارق معايا، وكنت بايعها وبقول يلا هيحصل ايه في داهيه، انا عايز اموت. بس دلوقتي انا حبيت الدنيا، جميله ومليانه متعه. الجواز متعه، العربيه متعه، اللبس النظيف متعه، الاكله الحلوه متعه، كل حاجه، الخروجات متعه، كل حاجه قدامك متعه. وطبعا لما تيجي تقعد مع نفسك كده وتتبسط لازم تفتكر الموت، بس افتكرته بطريقه مختلفه. انا دلوقتي ابتديت احب الدنيا، انا عايزها، انا عايز اعيش على طول، انا مش عايز اموت. انا كده احسن. انا لسه في حاجات كتير عايز احققها، اموت دلوقتي ليه؟ لا انا عايز اعيش. هو ربنا ما كانش قايل لي ان ملك الموت هيجي في اي وقت؟ لا، قايل لي من اول يوم جيت الدنيا وانا عارف ان انا هموت، وعارف ان انا هسيب كل حاجه. طب يعني هسيب كل حاجه كده؟ طب مش هاخد معايا فلوس؟ طب الموبايل اللي انا جايبه ب50,000 جنيه؟ طب الساعه الالترا؟ طب الخواتم مفصوص غاليه؟ طب النضاره البراند؟ طب الهدوم الغاليه؟ طب الشقه الحلوه؟ طب العربيه الجميله دي؟ اسيبهم كده خلاص في ثانيه؟ في ثانيه هسيب كل ده وامشي؟ في ثانيه هتسيب كل ده وتمشي. ما احنا متفقين معاك على كده من الاول، واحنا ضحكنا عليك؟ لا انتوا ما ضحكتوش عليا، فعلا انتوا قايلين لي كده، بس انا حبيتها واتعلقت بيها. طب يلا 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 سيب كل ده وتعالى. خلاص ماشي. طب ايه ده؟ حته قماشه بيضه؟ طب يا عم تلبسوني لبس حلو براند. طب اروح بالطقم الجميل ده. طب لفوني في حرير، في قماشه حلوه. طيب لا، انت هتلف في القماشه دي ومش هتجيبها بفلوسك كمان، ده في ناس هتتصدق عليك بيها علشان تلبسها. طيب ماشي. طب ايه ده؟ اكيد انتوا هتودوني مكان كويس، يعني هتحطوني في مكان حلو، في مكان عالي، لان انا بتعامل معامله كويسه. لا، انت هتترمي تحت التراب، تحت الارض، زيك زي النفايات السامه، ما هي برضو بتدفن تحت الارض، زيك زي اي حاجه الناس مش عايزه تشوفها، تحت الرجلين. انت ممكن تكون ماشي في الشارع تحتيك حد مدفون. ايه ده؟ طب ليه كده؟ طب خلاص هتدفن، وبعد ما هتدفن هعفن. طب ده انا بحط برفيوم غالي قوي، طب ده انا كل يوم بستحمى، ليه اتعفن؟ طب ليه جثتي ما تبقاش موجوده محتفظه بشكلها ومحتفظه بكيانها؟ هو احنا ضحكنا عليك؟ لا انتوا ما ضحكتوش عليا، انا ده اللي انا عارفه. طب بعد كده هيجي دود وهياكلك. المنظر صعب، تخيله في حد ذاته صعب. طب بعد ما الدود ما ياكل في جسمي هبقى عظم يترمي على جنب ويتوسع للي جاي بعدي. ايه ده؟ ايه القسوه دي؟ طب وبعدين؟ طب هعمل ايه؟ انا بتكلم بجد، ده كل حاجه دي في دماغي، بس قلت اقولها لكم يمكن تستفيدوا. الحل ان انا المفروض ما احبهاش، الحل ان انا المفروض ما اتعلقش بيها وما اتمسكش بيها. انا هعيش كام سنه؟ 50 60 70 80؟ ما هو راح من عمري اكتر من نصه دلوقتي، فخلاص ما بقاش في وقت. ولو انت عندك 20 سنه مفيش وقت، لان انا والله ايام ما كان عندي 20 سنه لسني دلوقتي مش فاكر هم راحوا في ايه، بس هم راحوا وعدوا، بس انا مش فاكر. حاسس ان انا اول امبارح كان عندي 20 سنه، لسه فاكر دلوقتي وانا رايح المدرسه وانا جاي من المدرسه وانا عيل صغير. انا مش عارف السنين دي كلها عدت في ايه. طب انا ما استعدتش، انا كنت بصلي قضا، ده انا عملت حاجات كتير قوي وحشه، انا عملت كل الوحش. انا ما كنتش بنزل اصلي في الجامع، انا كنت بستهبل، انا بصلي الفرض وما بصليش السنه عشان تقيله عليا. طب وبعدين؟ انا خايف يا جدعان، الموضوع صعب يا جدعان، الموضوع قاسي جدا. ده انا حتى مش ضامن ان انا اعيش لما يبقى عندي 60 و70 و80 سنه، انا ممكن اموت دلوقتي.
وانت لو عندك 20 سنه انت ممكن تموت دلوقتي. انا مش بتكلم في نظره شرعيه ولا انا شيخ علشان اكلمك الكلام ده. انا بني ادم عادي وسط مليارات عايشين وبيفكروا نفس التفكير. انا كان كل همي ان انا انجح وان انا اكبر وان انا اعمل فلوس، بس ما كانش كل همي ان انا ابني لي نخله في الجنه. كنت عايز عربيه بس ما كنتش عايز حاجه في الجنه في الاخره، مع ان هو ده المكان اللي انا هقعد فيه العمر كله. كل همي ابني في الدنيا واجيب اكسسوارات في الدنيا. طب اكسسوارات الاخره؟ طب البيت اللي انا هقعد فيه في الاخره مش المفروض اوضبه واملاه حاجات؟ ليه بفكر ان انا املى حاجات الدنيا اللي انا مش قاعد فيها وانسى حاجات الاخره اللي انا هعيش فيها العمر كله؟ انا ليه ما اعملش كل ده؟ انا بكلمكم دلوقتي اقسم بالله العظيم انا فعلا ما نمتش من التفكير من امبارح. هتجنن. انا ممكن اسيب كل ده في ثانيه وامشي. انا ممكن احقق كل اللي انا عايزه وبعد ما احققه اقول مع السلامه. وهتعامل نفس المعامله دي. هتاخد عريان من غير كل الحاجات اللي انا بحبها، في قماشه مش اللبس اللي انا لابسه، تحت الارض مش في الشقه الجميله اللي انا عايش فيها. جثتي هتعفن، هياكلها الدود، هبقى شويه عظم. الموضوع صعب. لازم يا جماعه، لازم المكان اللي احنا هنعيش فيه في الاخره لازم نجمله، لازم نحسنه، لازم على الاقل يبقى لينا مكان في الجنه اصلا. ادعوا لي يا جماعه، ادعوا لي ربنا يهديني، ادعوا لي ربنا يوفقني، وانا كمان هدعي لكم. وادعوا لنفسكم واعتبروا ان دي بدايه جديده لحاجات حلوه انتوا تعملوها، وتعمروا المكان اللي انتوا هتعيشوا فيه العمر كله. مش معنى كده ان انت ما تحبش الدنيا، مش معنى كده ان انت ما تنجحش في الدنيا. لا، انجح في الدنيا، بس لما تيجي تفكر في دنيتك فكر كمان في اخرتك. السلام عليكم.